عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. اسمي محمد عزيز شرفيدي، ex-étudiant à l'ULT، donc de base عملت formation génie industriel. Bon، عمري 26 سنة ونعيش هوني في البرتغال. Donc شنعمل هوني؟ Je suis un chercheur en doctorat et en même temps je travaille en tant que responsable patrimoine dans une banque française, Portugal. كان باك 2016، bac technique، Carthage Présidence principale، جوي مليك وكل شيء. بعد ما نجحت ال bac، en principe نقرا pilotage، كان غرام هذاك pendant les 3 mois d'été. Donc اي واحد يسالني باش نقول له اكيد 100% راني باش نقرا pilotage. من بعد، au fur et à mesure، donc تسمع شوية كلامات منا، تسال عباد اللي قرات في ال pilotage ولا اللي كملوا ولا كل شيء، تحس il y a un grand déphasage. الحق، le fait انك تقرا في école privée، بعد تدخل تقرا في تعدي concours في l'étatique، و à cette époque-là، donc il y avait seulement trois compagnies. توا ولاو développé les autres compagnies، Sifax، Nouvelair، mais في ال période 2016 كانت juste Tunisair هي لوحدها معناتها sur terrain. Donc وانا وقتها كان مش نقول معناتها pilote، راني مش نكون ingénieur en génie énergétique. وفي ال période هذيك وقتها كان عندي خويا référence. Donc خويا c'était un bon exemple لي انا، اللي قرا عامين classe prépa، donc عامين، وبعد عمل cycle ingénieur génie mécanique، وبعد دخل la vie professionnelle rapidement، donc معناتها maximum un mois وبدا يخدم معناتها. Donc حسيت انا وقتها في ال phase هذيك انه c'est mieux اني نقرا قرايه اللي هي تضمنني اني نجم نخدم فيها ون développer روحي، ومن بعد الاخرين نجم نرجع لهم. Après tout يا اخي هو pilotage c'est un permis. Donc c'est pour cela انه à la dernière minute بدلت ال décision تاعي، عملت classe préparatoire، donc prépa intégrée maths physique sciences de l'ingénieur. نخدم على ال parcours نتاعي، حبيت نعمل une carrière معناتها مزيان على الاخر، نقولوا management le technique. Donc c'est pas purement technique et donc c'est un mélange et il y en a une cohérence entre les deux. Donc على ذاك انا اقنعوني صحابي وكل شيء. Donc روحت direct حكيت مع خويا، قال لي راهو c'est vrai، راهو معناتها génie industriel مطلوبه برشا في السوق، وراهي معناتها فيها افاق كبيره، وخاصة انه génie industriel راك تولي ingénieur génie indus، ماكش pas forcément باش تخدم في industrie، donc تنجم تخدم في plusieurs secteurs. كيف انا ال cas تاعي، انا تو اليوم نخدم في بنك. باش تقول اش مجايب هذا لهذا؟ خاطر فما soit directement ولا indirectement عندك impact. معناتها كان باش تخدم في بنك، تنجم تكون par exemple ingénieur supply chain، approvisionnement، تنجم مثلا حتى في les industries ingénieur qualité، méthode، production، maintenance، عندك choix كبير، حتى côté informatique. Donc تنجم تخدم en tant que consultant ERP. Déjà عندنا برشا صحابنا معناتها من اللي قراو معايا كل شيء يخدموا ingénieur او يخدموا consultant ERP. Donc vraiment il y a une grande variété معناتها في ال section هذيا كل شيء. و déjà معناتها حتى اللي قراو معايا، احنا قرينا vingtaine d'étudiants pratiquement، تو فما 8 ولا 9 étudiants اللي هما تو يعيشوا برا، فما في الخليج، فما في فرنسا، فما هنا في البرتغال، فما في كندا، معناتها ولينا متفرقين. معناتها فهمني، حتى اللي قراو معايا الكل pratiquement كلها دخلت تخدم. اكثر واحد قعد يدوري 6 mois، juste هو حب يرتاح، معناتها ياخذ une petite pause وكهو، فهمني. اما كلها تو تخدم والحاجة باهيه في génie industriel اللي تطلع فيسع في ال grade، فهمتني. معناتها انت كي تحب développer روحك، من تكون ingénieur مثلا junior، وبعد تولي senior، وبعد تولي responsable، c'est totalement facile. Donc قبلت وحب وعجبتني، بعد satisfait على الاخر. وحاجه باهيه اللي في génie industriel في l'ULT اللي هي تخليك dans le cadre général، خاطر شفت انا selon l'expérience تاعي هنا، معناتها شوف في البرتغال وفي اسبانيا، اللي génie industriel معناتها détaillé اكثر، معناتها تلقى génie industriel spécialité mécanique، électrique، textile، معناتها يحصرك في coin معين. في l'ULT اللي يخليك معناتها dans le cadre général، معناتها تنجم ت orienter روحك من بعد selon انت وشنو تحب. هذيك اللي حاجة معناتها ال point fort اللي عجبتني برشا معناتها في ال formation اللي عملتها في génie indus في l'ULT. Donc في génie indus بعد عملت 5 stages. Donc الاولاني عملت في Comet constructeur métallique، الثاني عملت وقتها في l'ONAS département mécanique، الثالث عملت وقتها في Magri Plast plasturgie côté informatique اللي تبع génie industriel. Donc عملت في startup اسمها Smart Waves، وقتها développ ينا وقتها انا و l'équipe نتاعي، احنا nous étions trois معناتها من l'ULT اللي عملنا فيها stage startup هذيا، développ ينا deux modèles وقتها في ال maintenance وفي supply chain. هو وقتها كانت معناتها ERP dédié petites moyennes entreprises et voilà. و stage الاخراني اللي هو stage PFE، قعدت 6 اشهر، عملته في Sofima في Filtres. Donc c'était sur la ligne de production تاع filtre à huile dédié Fiat Ducato، اللي هما les petites estafettes هذوك. Quatrième année، وقتها عند اخر quatrième année، l'ULT عندها un partenariat مع l'IPB Bragança، l'Institut Politécnico de Bragança. بديت تركب لي، قلت اسمعني، عملت génie indus فيها partie technique و partie management. انا déjà technique شبع منه على الاخر، معناتها bac technique و classe prépa وكل شيء، جوي tranquille. Management اغراني برشا. Donc قلت علاش ما نعملش mastère de recherche international business management في براغانسا. صبيت، قبلوني كل شيء. سبتمبر 2021 طلعنا البرتغال، براغانسا. Donc عام الاولاني matière ات، donc en total عندنا 10 matières. من بعد تدخل thèse، donc centre de recherche، عندك معناتها des recherches تعملهم على quelques logiciels وكل شيء. وقتنا ال thèse نتاعي خدمته على market risk and profitability between industrial production sector in Tunisia and Portugal. So معناتها راهو قعد génie industrie تبع فيا، donc خدمت على ال secteur industriel وخدمت côté management، donc market risk and profitability، donc ما risque pratiquement risque financier، donc plus ou moins معناتها في ال secteur هذاك، وعملت comparaison بين تونس والبرتغال، هي حاجة مزيانه. و d'ailleurs ال thèse هذا publié تو en tant qu'article في اسبانيا il y avait 3 mois، donc c'était dans un journal في اسبانيا dans l'économie gestion، و tu présentes l'article هذا في مليله في الماروك. و voilà، donc l'opportunité اللي اني طلعت بها البرتغال déjà c'est une valeur ajoutée، عاونتني برشا. و vraiment معناتها ال formation si ça a été dans à l'ULT، vraiment c'était totalement parfaite. وحتى لهنا في البرتغال، après tout c'est un diplôme européen ويعاونك على الاخر، فهمني. و déjà بيه هو انا intégré ت، دخلت البنك، فهمني. Donc c'était un mélange entre les deux. بعد في الصيف اللي فات بديت تركب لي وقلت اسمعني، يلزمها دكتوراه، ما عادش فيها، يلزمني نكمل فيها ال créneau، عجبني على الاخر كل شيء. صبيت sur trois facultés، تقبلت فيهم les trois، donc c'était براغا، لشبون، نوفا لشبوا اللي هي في لشبون، وفارو. حاجة تحفونها برشا انه تبدا معناتها classe prépa، تعمل cycle ingénieur، بعد تعمل mastère de recherche، وبعد ت intégrer بها دكتوراه، حاجة تحفونها على الاخر. معناتها نمشيو expérience professionnelle، donc لهنا وين باش يظهر l'impact تاع les stages اللي عملتهم، اللي هما neuf stages après tout، معناتها neuf stages، des formations، vie associative، هذوما الكل راهو ياخذوهم en considération. راهو معناتها يشوفوا معناتها الانسان هذا est-ce que actif ولا يحب يقدم ولا لا. دخلت société اسمها ميجيسو، ولا بال anglais نقولوا ميكسو. Donc دخلت poste تحفون برشا، نخدم en tant que responsable planification configuration pour les clients Stellantis، اللي هو توا Stellantis مقسم بين FCA و PSA. FCA tout ce qui est فيراري، مازيراتي، الفا روميو، لونسيا، و PSA اللي هو بيجو، ستروين. Donc انا كنت نخدم marché France، donc نخدموا على موتور تاع كرهبه اللي هو باش يتلانسا 2024. Bon، ما نجموش ندخلوا en détail، mais moteur اللي هو باش يلانسيو bientôt، خاطر تعرف انت باش تصنع موتور تاع كرهبه العمر نتاعو بين 4 و5 سنين باش ي développer، لازمك خاطر تعمل conception، بعد تدخل mise en production، بعد باش tester sur plusieurs boîtes de vitesses، sur plusieurs silhouettes، وبعد باش تقعد يدور dans un circuit fermé، معناتها باش تشوف شنو ال rendement باش يعطيه الموتور هذاك. هذاك c'était l'objectif principal. انا خارج باش ناخذ ديبلوم، مش باش نخرج ناخذ ديبلوم، بعد البقية توجي. Donc قاسيت على الخدمة وكان décision في بلاصتها، خاطر نتصور انا كي كملت نخدم راني توا ولا كملت ال thèse. ركزت على ال thèse. كيف كيف rythme accéléré. انا بطبيعتي ما نحبش نخسر وقت في حياتي، déjà انا عملت prépa باش ما نخسرش وقت، donc خدمتها فيسع فيسع. معناتها ال thèse pratiquement بديتها في جانفي، انا déjà في mois de juillet واصل 80% و déjà avancé على العباد الكل معناتها، فهمني. جاني message على LinkedIn، جاني message على LinkedIn: عسلامة محمد عزيز شرفيدي، رانا شفنا ال profil نتاعك، عجبنا كل شيء، ماتشي برشا مع les attentes نتاعنا، راه احنا حاجتنا باش تكون responsable patrimoine باش يخدم في البنك نتاعنا. حاسيلو l'intégration كانت soft شوي، كانت soft شوي، خاطر ماك تعرف كل ما تطلع في ال grade كل ما تخف شوي الخدمه، كل ما تكون عندك vision globale على شنو les tâches اللي لازمك تعملها. Déjà de base نعطيك exemple، نقدم له تحيه، امين قاسمي، وهو déjà توا في كندا وربي يوفقه كل شيء. كان معناتها يجي قبل ال devoir من ال prépa، يعمل فيها ال phase هذا، يجي قبل ال devoir بربع ساعه، يلمنا كل الولاد الكل، فهمني، ويبدا يفسر لنا، يلفز لنا. تلقانا احنا جمعه كاملة واحنا نقراو وكل شيء وماناش فاهمين حتى شيء، يجي هو يبسط لك، معناتها même pas في fraction seconde تدخل تبدا فاهم ال devoir، لين توصل لمرحلة انك حتى ال devoir ما عادش ت révise له، معناتها تقول هيا برا تو امين قاسمي يفسر لي، فهمني، من غير ما تكسر راسك برشا، فهمني هيك. Donc هذاك انا واحد من الناس نرالو بيه معناتها الحق، كيفاش يعمل l'effort وكيفاش يعاون فينا برشا معناتها ويفسر لنا ويقري فينا. مش اي واحد ينجم يعمل لك ومش اي انسان. معناتها انسان اخر يقول لك انا شيهمني فيه، انا نقرا كل شيء باش نجي ويفسر له. ليه امين ما كانش من ال genre هذاك. برشا برشا فازات. مثلا انا وقتها قبل كانت عندي شوية ساعات تجيني شقيقه، نكلم صاحبي ايمن مزي هذا ونكلمه، معناتها نقول له: ايمن برجولية اعطيني مفتاح الدار، راني باش نطلع نعمل تقيله، راه راسي يوجع فيه وكل شيء. معناتها تحس فما بالرسمي علاقة كبيرة برشا بيناتنا وكل شيء، وكنا قراب برشا، وكنا حتى كيما نقولوا احنا مش ما بالصباع ما génie indus، معناتها كيما نقولوا مهبله شويه. تلقانا مع ال 11 نمشيو نعملوا ناكلوا المراو مع بعضنا، تلقانا مصفين هكا قدام البرويطه وناكلوا المراو مع بعضنا. donc عشنا des moments باهيين. كان مثلا صاحبنا امين هذا كانت عنده كرهبه بلاش frein ABS، donc كي تفريني وتحب تدور، كي تدور ما تدورش. donc ديما عشت moment تاع رعب، معناتها تحس روحك باش تشوف الموت، فهمتني؟ كنا معناتها نعملوا في حاجات معناتها تاع عباد مهبله معناتها، فهمتني؟ وكا وذم هما راهو après tout معناتها les actions ذم وكل شيء هما اللي يخليو معناتها une bonne impression وتعرف صحابك بالرسمي وكل شيء. معناتها هذوما اللي كيما نقولوا قوي في العلاقة وتقعد تنظر لهم بهم، فهمتني؟ انا تو مثلا صحابي كيما هذوما ديما معناتها نهار اللي يقصدني انا معناتها نقضي له على الراس والعين معناتها، فهمتني؟ النهارات الاخرى باش نخرج شوية من تونس stressé، ما نكذبش عليك. نهار باش نخرج شوية البرتغال بكيت، خاطر شو عمري كامل عايش مع العائله، ما بعدتش عليهم جمله. معناتها تصور انت بالليل ونهار باش تمشي لبلاد ما تعرفهاش، ما تحكيش لغتهم، وباش تبعد على العائله. donc كانت صعيبة على الاخر على الاخر، وبالرسمي معناتها ال période هذاك حتى كي مشيت البرتغال تعذبت برشا. من بعد كي مشيت البرتغال، l'intégration الاولى في الايامات الاولى كانت صعيبة على الاخر، خاطر déjà باش تسكن مع عباد ما تعرفهمش. وانا وقتها سكنت مع برشا des nationalités، من رومانيا، نيبال، برازيل، كنا مخلطين برشا، فهمتني؟ ووقت كي خرجنا البرتغال خرجنا وقتها في الشتاء، معناتها حضرنا مع الشتاء، حضرنا عليه من الاول للاخر. déjà مش تفهم انت ال région هذه في l'extrême nord تاع البرتغال باردة باردة على الاخر، معناتها حتى الشوفاج ما عادش يعطي مفعول. معناتها في الليل توصل moins 7، moins 6 degrés، ما تنجمش حتى تخرج يديك من مكتوبك. كانت l'intégration صعيبه، ما تحكيش لغتهم، صحيح ما تستعملوا كان في ال faculté خاطر تقرا ب l'anglais، اما من الاول ما تحكيش لغتهم، برد مش normal، توصل غاديك كيما نقولوا malgré حتى مشيت في des conditions باهيين، البعد وكل شيء، برشا des contraintes يخليوك انك تتعب نفسانيا. بعد à partir من جانفي العام اللي بعده بديت نركز، وبعد تعرفت على صحاب جدد من البرازيل، وهما بطبيعتهم جماعة البرازيل sociables برشا، معناتها يفرحوا بالضيف ويفرحوا كل شيء. وبديت نتعلم في البورتغي. déjà البورتغي خديته niveau B2 seulement 6 mois، c'était وهذا c'était grâce aux Brésiliens اللي عرفتهم غاديك، اللي انا وليت communiquer معاهم كل شيء باش نجمت نحسن ال skills نتاعي ون développer روحي، فهمتني؟ Il y avait deux phases. ال phase الاولانية l'intégration، اللي انت باش تفهم البلاد، باش تفهم ال système تاعها، ال mécanisme تاعها، كل شيء، هذيك يلزمها وقت. ناخذ ال cadre général اللي راهو كي تخرج تقرا في البرتغال ولا في اي بلاد اخرى، راهو pas forcément انك maîtriser اللغة هذيك 100%. يعني وقت كي جيت البرتغال هنا ساعة امور portugais ما نعرف حتى شيء، malgré البلاصة سكنت فيها ما يحكيو كان portugais. donc étape par étape، بشوي بشوي وليت maîtriser. donc mais عمرها كانت obstacle اللغه. حتى كي قريت وقتها انا ب l'anglais ما كانش niveau نتاعي معناتها كلي واو على الاخر. صحيح نحكي وكل شيء اما مش كلي parfaitement. جيت لهنا نلقى déjà هما ال profs ما يعرفوش يحكيو برشا، فهمني؟ فما الطاقة بالرسمي maîtriser على الاخر، فما اللي وهما déjà يعرفوا انهم étudiant، خاطر هما لهنا يجيو ايراسموس، donc يجيو برشا étudiants يمشيو ويجيو، donc يعرفوا راهو الناس الكل ماهيش معناتها parfaite في l'anglais، فهمني؟ كيما في الفرنسي، كيما في البرتغي، في اي لغه. راه حتى شوف في الخدمة لهناك باش تدخل تخدم كل شيء، ما تعرف توصل message، هذيك هي هذاك المطلوب، فهمتني؟ تعرف توصل message، تعمل effort، يشوفك هو déjà le fait انك عملت effort، هو déjà عنده معناتها c'est bon مريقل، معناتها ما يستحقش انك تبدا vraiment معناتها تخش لغتك ال principale. ال recommandation الثانية اللي هي faut avoir de la persévérance، معناتها يلزمك بالرسمي تخدم عليه ال carrière نتاعك وتشد في الصحيح وتصدم. انا مثلا اي opportunité تجيني نقول اي direct، معناتها نقول اي وبعد نخمم de quoi il s'agit، est-ce que تمشي معايا ليه وبرا. حتى كان ما مشيتش معايا، après tout c'est une expérience، انت قاعد تجرب، عندك ما تخسر معناتها، فهمني؟ انا اللي ننصحك معناتها اصدم، جرب، خاطر بعد راهو تندم عليه هذا الكل. راهو بعد تقول يا ليتني عملت ويا ليتني خرجت ويا ليتني تصرفت ويا ليتني، فهمني؟ ليه ديما ديما partant في الحكايات هذوما، ديما pour معناتها في الاشياء هذه. والحاجة الثالثه، حاول ديما اعمل plusieurs plans، فهمني؟ معناتها صحيح ما تعملش على plan واحد، خاطر راهو كان معناتها ما يمشيش ال plan هذاك بعد تدخل في تريبيت خايبه. donc حاول ديما اعمل plusieurs plans. وانت في ال schéma تمشي فيه، شوف انا le plan est-ce que compatible معاك ولا est-ce que فما quelques modifications à faire ولا. هذا مشي مرحبا به، هذا ما مشيش éliminer، فهمني؟ ديما حاول اعمل plusieurs plans في ال schéma وانت تمشي فيه. انا واحد من الناس ما كنتش ننتظر روحي نهار يعني باش نخدم في بنكه والا يعني باش نكون في بروتيغا، فهمني؟ جات وحدها par coïncidence، اما en même temps زاد لازم تكون ذكي شويه، لازم تعمل plusieurs plans، لازم تكون عندك une vision، وحاول انه vision تكون seulement sur les 6 prochains mois، معناتها ما تحاولش تقول لا بعد عامين ولا 3 سنين، لا، خليك توا، اش عندك انت توا بين يديك، شنو تنجم تعمل، شنو تنجم تتصرف، فهمني؟ ومن بعد البقية تجي وحده وحده، معناتها ما تستحقش انك معناتها تخمم برشا، معناتها شوية خدمة والبقية تجي وحده.